السلام عليكم الخوت، جيسبر كو vous allez bien. نهار جديد توتو جديد. اليوم جبت لكم واحد الوصفه بحال البطبوط اللي معمر ديال المغرب. هذه بلاصه البطبوط غادي نديرو دي كريب فرونسيز. دونك لهذا كنحتاجو الكفته. دونك ديجا درتها تشحر افيك فلفله حمراء، غادي نزيد عليها قزبور والثومه، اي بيان سور التوابل. بون التوابل غادي نديرو معلقه صغيره، معلقه صغيره بحال هكا. دونك شويه ديال السكينجبير، غير نسمه وصافي. ابخي عندنا التحميره، ابخي شويه ديال الخرقوم، الكمون مزيان، واخا ديرو كتر. اي بور فينير بيان سور الملحه، شويه ديال الملحه. هوب فوالا. دونك غادي نخليو الكفته تشحر مزيان، يا ابخي غادي نمشيو لاباط. الكفته ان فيت العماره هادشي اللي كاين، ما كديروش شي حاجه اكثر. لا غوسيت درنا الزيت 60 مليلتر، عندنا 2 كيسان ديال الماء دافيين، عندنا 300 غرام ديال لافارين، بيضه، لوفور شيميك، لوفور بولونجير، شويه ديال الابزار، هادي بيرسياد. بامكانكم ديروا شنو ما بغيتو، ديروا الزعتر، ديروا اي حاجه. انا غندير بيرسيل اي ايشالوت، الملحه، اي بيان سور ان فوي باش تحركوا هادشي كامل. يلا سي بارتي على بركه الله. كنبداو بالبيضه. هوب شويه ديال الملحه، الابزار نص معلقه صغيره. فوالا. دونك كاع داكشي اللي سالينا به غنحطوه دو كوتي. ابخي غادي ناخدو لوفيور بولونجير، دونك الخميره ليكيفالون ديال 5 غرام. ابخي ناخدو الزيت 60 مليلتر. اي ابخي ديما فوقاش ما كديروا شي اليمون ضروري خصكم تدوروا، ضروري خصكم تقربوا. ابخي غادي نجيو غادي نديروا الماء خصو يكون شويه دافئ، ديروه شويه بشويه وانتم كتحركوا، انتم كتزيدوا الماء. ابخي دونك لا فارين و اللوفور شيميك غنحيدو هاد لو فوي بحال هكا، نحطوه جوست اكوتي. اي ابخي بيان سور لا فارين ضروري خصها تكون طاميزي، واحد الغربال باش ما كيدخلش فيها دوك لي غرومو، دوك الحبات. صافي وبقى دير بحال هكا. فوالا دوك الحبات كندير لهم بحال هكا. ابخي كنزيدو لا لوفور شيميك، ديروا ساشي، راكم عارفين الساشي اللي كاينين. ابخي كدوروا بشويه بشويه. ابخي غادي نزيد هذيك لا بيرسياد اللي قلت لكم عليها، فيها بيرسيل، اي، ثومه ولي شالوت، بصله صغيره غير شويه ماشي بزاف، غير باش تطلع شويه النسمه وصافي. لا باتا كريب ما كتخليها لا ترتاح لا والو، اون فوا كتسالي هذه هي لا تيكستور ديالها. اون فوا كتوجد كديرها نيشان في المقله. خصكم ضروري ان نومبورط بيس. بون الخوت تري سامبل، كتشدو النص ديال المغرفه ياك. المقله خصها تكون سخونه، ضروري خصكم ديروا شويه الزيت، دهنوا الزيت هاد لي زومبورط بيس وكدير. هوب فوالا. لا ميم شوز الثانيه. فوالا. ابخي كتشد لا فارس الكفته ديالنا
كتزرعها بحال هكا. بيان سور بامكانكم ديروا اي فارس بغيتو، الدجاج، الكروفيت. ابري كتشدوا الربع ديال المغرفه، خصكم غير تغطيو شويه داك اللحم، ما ديروش بزاف ديال لاباط حيت خصها طيب. غادي نزيد واحد شويه. فوالا بحال هكا. بون الخوت لاباط ديالنا هي هادي. كيخص ضروري هذاك لو كوتي، داك الذره خصها تنشف باش نقلبوها، حيت الا قلبناها افون مالوغوزمون داكشي كامل غادي يطيح. دونك خصنا نطيبوها، نخليو واحد 5 مينوت ماكسيموم، الماكسيموم 5 مينوت بيد ما لتحت وهذوك الجناب يطيبوا. اي ابخي اون فوا كتشوفوا هاد البويقات هادو كيطلعوا خصنا نقلبوها. هاد لاباط ديالنا هي هكا كتجي كدير اي فوالا. نديرو الثانيه 3 2 1. دونك دابا نخليوه طيب واحد 3 4 مينوت، لو طون هذاك الفوقاني يطيب، لان الجناب والهنايا كما شفتوا طايبين مزيان. ابخي كتاخذوا الموس وكدوروا عليها بحال هكا باش كاع هذاك ليكسيدون يتحيد، باش ملي نجيو ديموليو ما غاديش يلصقوا. فوالا بون الخوت بوغ ديمولي كتاخذوا اي حاجه، المهم مقباط ولا اللي عندكم. انا غناخذ هذه وغندير بحال هكا، غادي يطيح بوحديتو هكا كتجي. هوب لا دوزيام اي فوالا. بون الخوت ها كيفاش كتجي الوصفه ديالنا. كما كتشوفوا كتجي دايره بحال داك البطبوط كما قلت لكم. ها هي الكفته كتبان لداخل، وهذه سي اون باتا كريم. جيسبر يكون هادشي عجبكم. ان شاء الله مازال جديد، خليكم معنا. تحياتي.